رحلتنا في الحياة عمرها ما كانت عشوائية، ولا اللي بنوصله في نهاية كل طريق بيجي بالصدفة. حياة الإنسان رحلة واختبار وتحدي، وعلى قد تعبنا فيها وسعينا على قد ما بنلاقي في النهاية. تخيل معايا كده بيت بنبنيه علشان نسكن فيه. البيت ده تقدر تهتم بيه، تصنع ليه جدران وأعمدة صلبة تشيله وتزينه بأحسن زينة، وفي النهاية انت اللي هتسكن فيه وهيكون هو مكان راحتك. وتقدر برضو تصنعه من حاجات ضعيفة وهشة، وبرضو انت اللي هتسكن فيه، لكن في الحالة دي هتعاني منه ومش هترتاح وانت جواه. نفس الكلام في حياتنا، احنا بنبنيها مع كل خطوة، ومقابل عملنا هنلاقي النتيجة، سواء كانت كويسة أو لأ. كل عمل هنعمله هنلاقي نتيجته، كل حاجة بنتعلمها هترسم طريقنا في الحياة. حتى أفعالنا البسيطة اللي بنقوم بيها في يومنا بتكون سبب في حياة عظيمة بعد كده، وعلى قدر الإحسان بيكون الجزاء والنتيجة. وصدق ربنا سبحانه وتعالى حين قال: إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، وإن أسأتم فلها.